السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، نتمنى أنكم تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اليوم جيت نحضر معكم هاد لي زيسكالوب دو بولي بهاد الطريقة اللي تجي روعة وبنينة، تجي مقرمشة. هنايا قبضت الصدر تاع الدجاج، قصيتو هكا شرائح طويلة وما تكونش غليظة بزاف. انا من بعد ما غسلته عصرت فيه شويه تاع الليم، وهنا القوام اللي غادي ندير معاه درت ملحته، وغادي ندير له سكنجبير. وبالنسبه لا كونتيتي سا ديبون لا كونتيتي تاع لي زيبيس، سا ديبون لا كونتيتي تاع اللحم اللي عندكم. ومن بعد زدت عليه توابل الدجاج، ومن بعد زدت عليه فلفل احمر وفلفل الكحل وشويه نتاع الكمون. الكمون ما درتش بزاف. وهنايا عندي هاد الاعشاب المنسمه اللي زيد درتها معاه. نتوما الا ما عندكمش اعشاب هكا منسمه تقدروا ديروا معدنوس، تقردوه مليح وديروه. وهنايا جبت غير شويه نتاع الخردل، معلقه صغيره نتاع الخردل، وغير شويه تاع الماء وخلطته. خلطته مليح، خليته يرتاح لمده تاع واحد 3 سوايع ولا. ومن بعد هنايا حتى جيت باش نوجدو باش نقليه ودرت فيه بيضه كامله. خلطته مليح، دخلت فيه داك البيض، ومن بعد درت المقله نتاع الزيت تحمى، وكون شويه الزيت غازير، وبقيت نلف فيه في الفرينه ونحط فيه يعني وجدتي كونتيتي هي راها تحمى وانا راني نخدم او ميم طون. وكم ملاحظه يعني ديروه على ديرنيير مينوت باش يجيكم مقرمش، خاطش هو يعني كي يبرد ما يبقاش مقرمش، مي ولكن ما يبرد وما ما يكونش مقرمش صدقوني يجي بنين. هنايا جبت حمى داك الزيت، بقيت نحط في داك الشرائح نتاع الدجاج. يعني كاين اللي كانوا شويه غلاط قلبتهم، وكاين اللي كي عامت عليهم الزيت، يعني ما تحتاج انكم تقلبوهم، تشوفوهم تحمروا ترفدوهم ديراكتومون. هنايا راهم طابولي، بقيت نرفد في المقله الاولى وغادي نوري لكم شوفوا كيفاش يجيو. يعني الانسان باش يبدل في مائده رمضان. ومن بعد هذا هو الشكل تاعهم النهائي بعد ما كملتهم كامل. كما قلت لكم درتهم على دغنيا مينوت، انا راني نصور لكم فيهم وهم فوق طاوله الافطار. هنايا نقول لكم مع السلامه في فيديوهات اخرى ان شاء الله، ونتمنى انني نكون فدتكم في هذه الوصفه. سلام.